هنا حيث عانق السحاب قمة الجبل، واكتست الأرض حلة خضراء التقت بزرقة السماء لتصنع لوحة حالمة. هنا حيث هب النسيم وغردت الأطيار بلحن الجمال، وتمايلت الأغصان تزهو في دلال. هنا في عسير روضنا المستحيل ورسمنا لوحة من الإبداع والتألق ترجمتها أبها بترحابها الجنوبي الأصيل. هنا صنع فيصل بن خالد الفرق بنظرته الثاقبة وأفقه الواسع ليجعل من أبها مقصدا للزائرين ومتنفسا لمن ينشدون عبق التاريخ وعراقة المكان ونبل الإنسان. ومن هنا انطلق المشروع السياحي الدعوي الكبير، خيمة أبها السياحية الدعوية التابعة للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، مكملة عقدها الثامن في خدمة إنسان هذا الوطن، وفاتحة قلبها لترحب بأهل المنطقة وزائريها لتقدم لهم المتعة والفائدة. في خيمة أبها نستقبل مساء كل يوم ضيوفنا بالترحاب والقهوة العربية، ونشنف آذانهم بأجمل القصائد وأعذب الأبيات. وما أن يدلف زائرنا للخيمة إلا ويحار وهو يقلب ناظريه في كل اتجاه بأي خيامها يبدأ. فهنا محاضرات ثرية تنوعت موضوعاتها ما بين الموضوعات الأسرية وقضايا المجتمع والأمن الفكري وتحصين الشباب والأخلاق والسلوك والتربية والوعظ والإرشاد والتثقيف العقدي، نقدمها في قسمي الخيمة الرجالي والنسائي بنقل مباشر وعبر أحدث الوسائل التقنية. وهنا فقرات متعددة تنوعت ما بين البرامج المسرحية والإنشادية والندوات الثقافية والطبية والمسابقات الفردية والجماعية والسحوبات والجوائز اليومية، قدمت جميعها على مسرح خيمة الفعاليات في القسمين الرجالي والنسائي. وروابي أبها تتباهى والسعد ينير محياها، وروابي أبها تتباهى والسعد ينير محياها، فبكم خيمتنا تتحلى أنتم بهجتها وضياها، فبكم خيمتنا تتحلى أنتم بهجتها وضياها. علم ودروس تتوالى والأدب الراقي يتعالى، علم ودروس تتوالى والأدب الراقي يتعالى، مشكاة الدين بأيدينا بهداها نحمي الأجيال، مشكاة الدين بأيدينا بهداها نحمي الأجيال، بهداها نحمي الأجيال. في خيمة أبها الدعوية، خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. وهنا دورات تدريبية في المجالات الأسرية والتطويرية والإعلامية والمهارية والتخصصية في خيمة مجهزة للرجال وأخرى مماثلة للنساء، يقدمها المتخصصون من المدربين والمدربات من داخل المنطقة وخارجها. في خيمة أبها الدعوية. ولضيوفنا من الوافدين من خارج المملكة كان لهم خيمة في القسم الرجالي وأخرى في القسم النسائي، ننقل لهم من خلالها رسالة الإسلام السمحة ونرشدهم لهذا الدين العظيم. ونحمد الله الذي شرفنا في خيمة أبها بإعلان عدد منهم الشهادتين وانضمامهم لركب المهتدين. في خيمة أبها الدعوية. وللأطفال في خيمتنا مكان، فهم أملنا الواعد وغراس المستقبل، ولهم قدمنا ما يربو على 50 برنامجا متنوعا تناولت الرسم والتلوين والأعمال اليدوية والمسابقات الترويحية
والبرامج التعليمية والمهارات التقنية، ب9 واحات غناء في القسم الرجالي و2 وارفتين في القسم النسائي. وقدمنا لهم ميدان التحدي الذي يجمع بين جو المنافسة ومتعة الترويح والنشاط الحركي، ويرسخ مفاهيم التعاون والعمل الجماعي. في خيمة أبها الدعوية. أما الفتيات فلهن الحظ الأوفر من البرامج، فهنا خيمة تقدم برنامجها المتخصص للعناية بأديبة المستقبل، لننقلها بعد ذلك لقطوف من البرامج الثقافية والأدبية والتطويرية بطرح شيق ورشيق يلبي رغباتهن ويحاكي ميولهن. في خيمة أبها الدعوية. ونفخر في خيمة أبها بأن نساهم مع كل المخلصين من أبناء هذا الوطن في رعاية المجتمع وحماية فكره من كل دخيل أو مغرض. وقد أخذنا على عاتقنا ترسيخ مفهوم الأمن الفكري في كافة برامج ومناشط الخيمة، وأقيمت العديد من الندوات المتخصصة في ذلك، فقد عقدنا شراكة كريمة مع جامعة الملك خالد التي شاركت بجناح متخصص في الأمن الفكري. وفي القسم النسائي أقمنا خيمة رؤى للأمن الفكري. هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا، هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا. وقد حظيت الخيمة بمشاركة العديد من الجهات الحكومية، وذلك بأركان متخصصة ومشاركات توعوية، ومنها المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير، وهيئة الهلال الأحمر السعودي بعسير. كما شاركت العديد من الجهات الخيرية مثل جمعية حفظ النعمة بعسير شكر، وجمعية آباء لرعاية الأيتام بعسير. شرف الخيمة نخبة من ضيوف الشرف من المسؤولين والعسكريين ورجال الأعمال والإعلاميين والوجهاء. في خيمة أبها الدعوية. عمل بالخيمة أكثر من 400 متطوع ومتطوعة في كافة اللجان، وشاركوا في خدمة الضيوف والزوار وتقديم العون والمساعدة لكل من يحتاجها، ورسموا لوحة مشرقة من العمل الوطني لأبناء هذا الوطن بمختلف أعمالهم وأعمارهم، وقدموا كل ذلك دون مقابل يملأهم الفخر وتعلو وجوههم البسمة. في خيمة أبها الدعوية. شكرا أميرنا المحبوب. شكرا للرعاة والداعمين. شكرا للعاملين والمتطوعين. شكرا لكم جميعا. خيمة أبها السياحية الدعوية، 8 سنوات في خدمة المجتمع.